السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذا النهار غادي ندير لكم واحد الوصفه ديال السكر وديال الكوليسترول. كما كتشوفوا هو خل التفاح، معلقه ندير خل التفاح. هانتوما كما كتشوفوا تابعونا. نص لتر ديال الماء. وهذا هنايا القزبر، كتمشيو لعند العطار وكتاخذوا وراء اللي قديتو عليه وكتنقيوه تما وكتطحنوه. هانتوما كما كتشوفوا تابعونا. هذا راه كيليق للسكر وكيليق الكوليسترول. انا مجرباه وزوين، راه بحال مجربينو نتوما. اما تابعونا. كديروا معلقه ديال القزبر وكتحركوها مزيان كما كتشوفوا، وكتسدوا القرعه، كتسدوها وتخليوها نص ساعه، وملي كتبغيو تنعسوا كتشربوها. راه هذا كيصفي السكر من الذات ومزيان الكوليسترول. وجربوه راه كيعطي مفعول مزيان. هانتوما كما كتشوفوا. وبسلامه عليكم المتتبعين ديالنا.